السلام عليكم، مرحبا بكم في قناة يوميات نهاد. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. جبت لكم حلقة 110 من مسلسل الطيور المجروحة. أحداث شيقة كيف ما كنشوفوا في الفيديو. كينان غيتعرض للطعن في السجن بسبب تحسين. خليكم مع التفاصيل. البداية غادي تكون مع كينان جالس في السجن وهو كيتفكر الوقت اللي اعترف بالحب ديالو لمريم، الوقت اللي قدم لها الخاتم وقال لها انا كنبغيك، وقال لها انني باغي نكمل حياتي معاك. داك اللحظة بقى دابو ساعة كيتذكر في مريم وكيقول انا ما قادش نرتب الافكار ديالي. غادي ينوض كينان من بلاصتو، غادي يبقى غير كيمشي وكيجي وما عارف شنو يدير. بعد مريم غادي تدخل الغرفة ديال كينان، غادي تشوف الصور اللي حطهم، غادي تلقى حط الصورة ديالو وديالو الوقت اللي كانوا كيرقصوا في داك العرس، في داك الحفل. مهم غادي تبقى كتشوف داك الصورة وكتبكي وكتخيل داك النهار هذاك اللي كانت هي وياه، وبقات معنقة مريم داك الصورة. من بعد غادي تفتح البلاكار ديال كينان وغتبقى تشوف الملابس ديالو، بتجمع له الحوايج ديالو وتصيفطهم له للسجن. من بعد غادي تجي البلاصه ديالها وغادي تكتب رساله باش تصيفطها لكينان. اما تامر فهو منهار مسكين، غير كيبكي ما تحملش الفراق ديال كينان. واحد الشرطي غادي يجي يسول على كينان، تما صحاب له كاينه شي زياره، قال له واش كاينه عندي زياره، قال له لا، راه جبت لك غير الاغراض ديالك صيفطوهم ليك. غادي يعطيه الملابس ديالو. ملي غيفتح كينان داك الباليزه او داك الصاك، غادي يلقى كاين تما واحد الملف فيه الصور ديال مريم وعمر وكينان. طبعا داك الملف وجداتو مريم وحطاتو تما باش يشوفو كينان. داك الساعه كينان فرح بزاف ولقى رساله اللي صيفطاتها له حتى هي مريم. قالت له ما عرفتش منين نبدا لك الهضره، قالت ليه الكلام اللي كنحس به، ما عرفتش كيفاش غادي نعبر لك به وكيفاش غادي نكتبه لك، وانما اللي بغيت نقول لك انني غادي نستناك وانك دابا تخرج من داك السجن. جميل كيدير كل ما في جهده باش يلقى شي حاجه اللي تخرجك من داك البلاصه اللي انت فيها دابا. وغادي تقول له راه اشتقيت ليك بزاف، اشتقيت نشوفك. المهم غيبقى يقرا داك الكلام وهو كيبكي. اما عثمان غادي يمشي لعند الصديقه ديال جميل وغيقول له ان الزواج ديال عائشه وجميل غير مزيف ماشي حقيقي. غادي تصدم وغتبقى فرحانه بزاف. اما تحسين غيكون جا للقصر حدا الباب. هدر مع مريم، قال لها خرجي عندي، خرجت عنده وطلب منا الا بغات كينان يخرج من السجن غادي دير واحد الحاجه، هي انها تزوج به. قال لها تزوجي بيا والحريه كينان كاينه في يدي. داك الساعه بقات هي مصدومه، قالت له اش هاد الكلام كتقول واش هاد التخربيق كتخربق، انا كلامك ما تخليش في راسي، ما تبقاش ترجع لهاد الدار. قالت له هادي اخر مره. قال لها ولا رجعت كاع شنو غادي يوقع. قال لها واش ما خفتيش على كينان، ما بغيتيش الحريه ديالو، ومن فوق هاد الشي كامل واش ما خفتيش انه يتأذى وسط السجن، ممكن يديروا ليه اي حاجه. داك الساعه ما يبقاش فيك الحال لانك ما بغيتيش تخرجوا من السجن. بقات مريم غير كتشوف تحسين وكتقول مع راسها لا، ما يقدرش يدير شي حاجه فحال هكذا. من بعد غيقول لها تحسين فكري مزيان، انا ما طلبتش منك تفكري بسرعه، وانما فكري على خاطرك والقرار اللي غادي يناسبك انا معك فيه. داك الساعه غادي تقول له صافي سير فحالك من هنا، ما بغيتش نشوفك وانا اتخذت قراري ما غاديش نتراجع فيه، واخا نموت ما نتزوجش بيك. داك الساعه ميليس كانت كتصنت عليهم، دايما ميليس كتصنت. من بعد غيهز الهاتف ديالو تحسين وغيتصل بواحد الراجل تما، داك الراجل اللي قبيح، وغادي يقول له عندي ليك واحد العمل، بغيتك تضرب ليا عود ادي واحد الشخص كاين تما في السجن، وغادي يقول له سميتو كينان غيكون هو والصديق ديالو جالسين كيشوفوا في داك الصور اللي صيفطات مريم ليه. والصديق ديال كينان قال له هذا واش ولدك، قال له لا، هذا راه تبنيته، ولكن انا كنحسبه فحال ولدي ديالي، عزيز عليا بزاف. داك الراجل المجرم الشفار القتال اللي كاين تما في داك السجن، راه هداك غادي يكون كيراقب كينان باش ينتقم منه. اما مريم غادي تحس براسها تخنقت، مشى ليها النفس وكتقول لذاك الخادمه انني
كنحس براسي النفس مقطوع ليا بحال شي حد تاكي ليا على القلب ديالي، ما قداش نتحرك ولا نتنفس. داك الساعه قالت ليها داكشي اللي مريتي منه راه ماشي ساهل، عليها جاتك هاد الحاله هادي. من بعد غتبقى مريم هكذا كتألم شويه. غنشوفوا ان كينان غادي يمشي للحمام. الوقت اللي غيخرج غادي يتبعوا داك الراجل المجرم هو وواحد اخر دايرين مع بعضياتهم. كينان غادي يدخل للحمام ومن بعد غادي يكون داك الراجل كينتظرو باش غادي ينتقم منه وغادي يحاول يقتلو. داك الساعة غادي نشوفو ان داك الراجل بقى مخبي. الوقت اللي غيخرج كينان غادي يطعنو بالسكين في الظهر ديالو. كينان مسكين ملي غيتلقى ديك الطعنة غادي يبقى ما عارفة منين جاتو، غادي يفقد الوعي ديالو، غادي يطيح في الارض. وغتكون مريم حتى هي كتحس بالنفس مقطوع ليها وغير كتبكي وكتقول ليها ما عمره ما وقع ليا هكذا، شي حاجه طاريه ليا. اما حتى حسين كيشوف الصوره ديال مريم وكيضحك بزاف عاجبو الحال وفرحان. من بعد حسين بدا كيقول دابا غنشوفو مريم اش غادي دير ملي غادي تسمع الخبر ديال كينان. داك الساعه غادي نشوفو ان تحسين غيتصل به داك الراجل وغادي يقول له صافي راه نفذت الخطه، يقول له صافي غادي ندوز لك الفلوس ديالك في حسابك غير كون هاني، الامور كامله كيف ما بغيتها درتيها، اذا غتخلص مزيان على العمل ديالك وغيقطع معاه الهاتف. داك الساعه غادي نشوفو ان تحسين كيقول مع راسو مريم غادي تجي حتى لعندي انا متاكد. اما الصديق ديال كينان غادي يكون ماشي حتى هو للحمام. داك اللحظه غادي يجي باش يمشي غادي يلقى تما كينان طايح في الارض، غادي يبقى يفيق فيه وغادي يبقى يطلب المساعده من الناس اللي كاينين تما وكيفيق في كينان. وكينان مسكين فاقد الوعي ديالو. اما مريم غتكون جالسه كتفكر، نعست عمر وجالسه كتلعب ليه في الشعر ديالو وكتقول كنخاف طرا شي حاجه لكينان ونكون انا السبب، لان تحسين هددني واكيد ما غاديش يكون هددني غير هكذا وصافي. غتبقى غير كتبكي ومقهوره غادي تخرج للبالكون باش تشم شويه ديال الهواء. كتقول انا كنحس براسي مخنوقه غادي نطرطق. ومن بعد كلشي كان حزين كيبكي. سمية كتبكي في بيتها في الليل ما جاهاش النعاس، ميليس هي كتبكي ما جاهاش النعاس. مريم كتبكي حتى هي وكتشوف في النجوم وكتطلب من الله باش ربي يخرج كينان من السجن. اما جميل اتصلوا به بالليل في الهاتف وقالوا له اتصلوا به من السجن وقالوا له ان كينان تطعن. داك الساعه غيبقى مسكين مخلوع وغادي نشوفو قال لعائشه الحقيقه كامله. من بعد جا لعند سمير وقال له راه اتصلوا بيا من السجن وقالوا لي ان كاين واحد المشكل، هو ان تعرض كينان للطعن. داك الساعه قال له ولكن دابا هو بخير، المهم داوه للمستشفى. داك الساعه مريم سمعاتو جات كتجري قالت له واش هادشي هذا كنسمع واش بصح شنو واقع للكينان، عافاك وخديني لعندو بغيت نشوفو واش هو بخير. غادي تجي سمية حتى هي كتجري وغتقول لهم قولوا لي هادشي هذا غير كنحلم ماشي بصح. وبقات مسكينه غير مخلوعه وكتبكي. من بعد غادي يبقاو يصبروا في سمية لانها انهارت ما قدرتش تصبر. ميلي جات قالت لهم شنو كاين. داك ساعه قال ليها جميل راه طعنوا كينان في السجن وبقات مصدومه وكتقول صافي هذا تحسين هو اللي دار انا عارفه دابا ننتقم منه ما غاديش نخليها فيه على هادشي هذا اللي دار. وسمية مسكينه غير كتبكي وجميل كيصبر فيها وكيواسيها. وداك الساعه غادي نشوفو ان جميل غادي يبقى يصبر فيهم كاملين غيقول لهم ان شاء الله كل شيء غادي يكون بخير. مهم غادي ننتقلوا نشوفوا كينان اللي غادي يكون في المستشفى وكيقول مريم وكيعيط على كينان عفوا على عمر كيعيط عليهم في بال ديالو غير مريم وعمر وهو فاقد الوعي ديالو. ميليس دخلت للغرفة ديال جوليا وبقات تما غير كدور وهي متوترة ما عرفتش شنو دير. من بعد غنشوفو مريم غير كتبكي في الحديقة وهي ما مصدقاش هادشي هذا اللي وقع لكينان، خايفة عليه خايفة انه يفقد الحياة ديالو وكتقول شنو خصني ندير دابا اش غادي ندير وهي هكذاك متوترة. من بعد غنشوفو تامر وجميل وصلوا لعند كينان ودخلوا عنده يشوفوه في المستشفى، لقاوه انه يعني فتح عينيه وفاق من الوعي ديالو.
غادي يقولوا له واش انت بخير، غادي يقول له انا بخير. داك الساعه جميل قال له انا غادي نهضر معاهم باش يحيدوك من داك السجن هذاك، ياخدوك لسجن واحد اخر لان هذاك فيه الخطر عليك. قال لهم كينان لا، انا بغيت نبقى تما باش نعرف شكون هو هذا الشخص اللي دار ليا هكذا. داك الساعه غادي نشوفوا يعني شكون اللي صيفطو، كاين واحد الشخص هو اللي مصيفط شي سجين. داك الساعه بداو كيقولوا له حنا ما خصناش نعرضوا حياتك للخطر. كينان سول الاخ ديالو قال له واش في الدار عندهم الخبر بهذا الشيء، قالوا له قالوا له باللي فراسهم الخبر. قال لهم مريم كيفنا هي، قالوا له مريم بخير ما دير في بالك حتى شي حاجه. المهم مريم في المطبخ وغتجيها رساله مع التحسين غيقول لي انا كنستناك على برا. تما غادي تخرج كتجري عنده وغادي تبقى كتراقبه ميليس من البعيد كتشوفها اش غادي دير. من بعد غادي نشوفوا ان تحسين نزل من السياره ديالو وقالت له مريم اش هادشي هذا اللي درتي، ماشي حشومه عليك، قلبك ما فيه لا شفقه ولا رحمه. داك الساعه بدا كيقول ليها انا هضرت معاك وقلت لك شنو بغيت، انا طلبت منك الزواج باش ما ناديش كينان، انتي ما سمعتيش الكلام ديالي. قال لها انا ما نقدرش نتراجع للراي ديالي. قالت له انا ما كنبغيكش، كيفاش غادي نقدر نجوج بيك او نعيش معاك، راه هادشي هذا اللي كتطلب فيه مستحيل. قال لها اخر كلام عندي هو هذا، وممكن الا بقيتي في هاد العينات ديالك انك تخسري كينان للابد، ممكن انه يفقد حياته وما تلقاهش كاع عايش في هاد الحياة. ومن بعد غادي يمشي في حاله ويخليها تما. ميليس حتى هي مصدومه غير كتسمع داك الكلام ما عرفتش شنو كاين. من بعد مريم غتدخل عند عمر للغرفه غتبقى كتفكر شنو خصها دير. من بعد غتبقى هكذا كتبكي وغنشوفو يعني كتهضر مع عمر باش ما يحسش بان كاين ما كاينش. داك الساعه غادي نشوفو ميليس غادي تقول ضروري خصني نمشي عند مريم ونقنعها باش تجوج بتحسين باش ما يوقع حتى شي حاجه لكينان، هذا هو الحل اللي كاين عندنا. وبقات ميليس كتحاول تقنع مريم باش دير اي حاجه اللي غادي تكون مزيانه او اي حاجه اللي تقدر تساعد بها كينان. وغتبقى تفكر مريم مع راسها الف تفكيره وكتشوف هكذاك في الصوره ديال كينان وكتعنقه. داك الساعه ميليس غنشوفوها داخله لعند مريم للغرفه وغتقول لها راه انا سمعت الكلام اللي دار ما بينك وبين تحسين، اكيد ان تحسين غادي ينهي الحياه ديال كينان داخل السجن ما غاديش نشوفوه عاد مازال. مريم قالت لها انا متاكده انه غادي يدير هادشي هذا، انا متاكده ان تحسين غادي يتخلص من كينان غير باش ينتقم مني. انا هو طلب مني الزواج وانا ما بغيتش لاني ما كنبغيش وما كنحملوش. داك الساعه قالت ليها ميليس من اجل كينان خصك تقبلي وتوافقي على هذا الطلب اللي يطلب منك، لانك انت قادره تساعدي كينان، على الاقل انك انت عندك في يدك شي حاجه اللي تقدري تساعديه بها. اما احنا ما عندنا ما نديرو حتى شي حاجه، ما عندنا جهد ليها. داك الساعه بدات كتبكي مريم وميليس حتى هي، مهم بجوج بهم حزينين بزاف. وكتقول ليها صافي غير سمعي الكلام اللي قالك تحسين، على الاقل بعدا غادي يعني نفوزوا بالحريه ديال كينان. هي بقات كتقول ليها هكذا وميليس بقات كتقنع في مريم الى حتى وافقت باش تتزوج بكينان، عفوا باش تتزوج بتحسين. داك الساعه فرحت بزاف ميليس وخرجت ومريم غادي تمشي للبالكون وغادي تبقى تحس براسها مخنوقه وكتقول كيفاش غنقدر ندير شي حاجه بحال هكذا في كينان، الا تزوجت بتحسين فهو ما غاديش يتحمل هذا الوضع هذا. وغادي تبقى كتشوف في الحديقه وكتفكر الوقت اللي طلب منها كينان الزواج وداك اللحظات الزوينه اللي دوزوهم تما في الحديقه. غادي تبقى تفكر مريم الهضره اللي قالت ليها ميليس وقالت ليها باش كينان يكون حر وما يبقاش هكذاك تما في السجن عنده يقتلوا شي واحد. انتي شايفه شنو كيقول لك تحسين؟ داك ساعه مريم غادي تمشي لعند تحسين اللي غيكون جنب البحر. تحسين فحالو فحال الشيطان كيقدر يلعب بالعقول ديال عباد الله.
ومن بعد غادي نشوفوا ان مريم غادي تمشي لعندو، غادي يقول لها واخيرا جيتي، وكيضحك عليها كيف ما كنشوفوا في الصوره كيعصب ديال بصح. داك الساعه قالت له انا غادي ندير داكشي اللي قلتي ليا. قال لها انتي غادي تبغيني مع الوقت؟ قالت له لا انا عمري ما غادي نبغيك ولا تبدل حتى شي حاجه. داك الساعه بدا كيقول ليها بلا ما تعندي معايا. قالت له انا غادي ننفذ لك الشرط ديالك ديال الزواج، ولكن انا عندي شرط واحد اخر. قال لها انا بغيت تنفذ ليا الاوامر اللي غادي نطلبو منك بالحرف. وقال لها الشرط ديالي هو انك تقولي لكنان ما بقيتيش كتبغيه وانتي غادي تبدا حياة جديدة. وداك الساعة بقات مريم غير كتبكي، وفضلت انها تضحي بحياتها من اجل كنان. وفي هذا المشهد غادي تنتهي الحلقة ديالنا اللي مليئة بالأحداث والمغامرات وأشياء غير متوقعة، أحداث صادمة قبل عرضها على قناة دوزام إن شاء الله. شكرا لكم على المتابعة، شكرا للناس اللي كتشجعني واللي كتدعمني بلا جيم بلي كومنتير. شكرا للدعم ديالكم والتشجيع ديالكم ليا، ربي يحفظكم ونتلاقاو إن شاء الله دائما مع الجديد قبل عرضها على دوزام. شكرا لكم على المتابعة، دمتم في رعاية الله وحفظه، وإلى اللقاء.